محضر لك مفاجأة، عدي لحظة. هبا يا حلوين. أنا هلا على طريق لعند الحلاق كرمال غير شعري، ونرجع نفاجئ الأهل الكرام ونشوف شو ردة فعلهم. تخيل أنا عم بدفع مصاري كرمال يعمل الحلاق براسي الشيء اللي بده يعمله. ما هو رزق الهبل على المجانين. شو معلم؟ معلم وضعي سهل أنا. بدك تروح الجوانب، بدك تعمل لي هون هيك هيك هيك. والله أمي تذبحني فيها هيك، وبعدين هيك، وبعدين لورا. والله تذبحني الوالدة. okay انا هلا وصلت على البيت، حطيت طاقية على راسي كرمال نايا ما تعرف شو موجود، بعدين رح ناخذها ونشوف ردة فعلها. تعال صور دقيقة معي. الحلاق؟ ايه. ما بينشاف. ليش؟ كثير حلو هيك. سؤال صغير، مطبخكم هل هون ولا من هون؟ كذا كيف رح تكون reaction تبع ماما؟ رح تصرخ عليك كثير. قلت لك طلعني من البيت. so هلا ننطر تيجي ماما ونشوف شو ال reaction تبعها. بس قبل ما ورجي امي قررت دق لرفقاتي وافراد من عائلتي كرمال فرجيهم الاختراع اللي عملته براسي. برافو بيستو. Ich muss dir was zeigen, ja? Wem? Was hast du gemacht? Chantalle! Corinna! Ich muss dir was zeigen. Oder das ist nicht dein Ernst. Dick minus Das ist nicht dein Ernst, Ahmad. Darf ich so zur Arbeit kommen? Ja, klar. Ja, Mann! Du bist total bekloppt Ja? und sehr, sehr, sehr mutig, aber das bist nun mal auch du und dafür lieben wir dich. Dankeschön. حضر لك مفاجأة، عدي لحظة. هبا يا حلوين. شو هادولا؟ تضرب انت وهالموديل. استغفر الله العلي العظيم. استغفر الله العلي العظيم. خليني اشرح لك. لحظة، طلع الكاميرا، اسأليني وين الحمام؟ وين الحمام؟ هون. استغفر الله العلي العظيم. الله يهديك. لحظة، لا. فوق دفعت يعني، مش انا عملت. ما هو رزق الهبل على المجانين. فاذا اصدقائي هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا. لا تنسوا like، share، subscribe، ولا تنسوا تكتبوا لنا بال comments او تكتبوا لي بال comments شو حابين اعمل بشعري. خلاص هي صارت شغلتي من يوم رايح، كل شهر رح اعمل design. نحن بنحبكم، رح نشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. Bye bye. هذا فيديو انتم already حضرتوه عجبكم، وهذا فيديو جديد، واذا عجبك على هذا الفيديو لا تنسى تعمل subscribe هون.